قلت اولادي ابعد عني. الفاتحة. الفاتحة. لا لا، ابوي كلش غلطان. اي حتى يا ابوي انا بحكاية الحد اخوي ما عرفه حتى يوم مسلح. اوه يا اطلع بكل مسلح وغير مسلح البال اللي بيه. اقول لكم انا عندي سؤال وكلش محيرني. قول. بلاك ستة هاي العقل كلش قد تطقون بيه. والله مو سوى باليوم عقال عقالين. إيه. لا بروح امك. وروح امك هات لا ببالك، احنا اليوم اللي ما ننطق بيه عقال عقالين ابد مو من عمرنا. اي مثل الرياضة الصباحية بالجيش، بس احنا شنو عقلنا؟ صباحية او ظهريه او ليليه. بلاك يعني شلون ساكتين وراضين؟ شنو تخافون منها شوي باب؟ شاولك شنو تريد ننطق ابونا ولك؟ بس انا اقول لك الصراحة، غير انت من يوم اللي اجيت خفت علينا. شلون؟ انا اقول لك هو مميزك علينا كلش. إيه. لا العقال الزين والمعتبر ما يطقنا بيه، يحول لك. إيه. كاب دكاب كاب. لا يا عزيز، انت من اول يوم ما رايد الفاتحة. ولك الدنيا مقلوبة على ابن المحفوظ بعد يا فاتحة. لا لا لا، انت ضاج خلقك، شان ذبحت لك خروفين. إيه، شنو خروفين؟ تقول لي 30. غير اولادي صاروا قصاصين. اي صدق ابويا، ترى الوادم اللي هسه تجي انا شقل لهم. شفت يا عزيز؟ الله ينتقم منكم، الله ينتقم منكم. ردوها ابويا ردوها، وامري لله. انا اروح اشوف طلابة هذا عليو افندي اللي يعرف الصوب عيد وما يقول. ابويا ايش قد نذبح؟ ابويا ذبحوا الشياه كلها ابد ولا تخلون شاه وحده، حتى هذا وحيد ذبحوه وصلخوه. خاف شو دوخر مني، شو دوخر؟ ها؟ بلاكت والله لو ما اقول رجل امي. شو تسوي؟ كتلة كتلة.